شو اسم امك؟ مثل اسم امك. اسم امك. مثل اسم امك. مثل اسم امك. مثل اسم امك. شو اسم امك؟ مثل اسم امك. ايمان، ايمان. شفت البطل؟ منور الحربي معك. ونعم يا منور. ما عليك زود. طيب، وش اسم امك؟ نوير. ونعم يا سلطان، وش اسم امك؟ اي والله، الاسم والله ما عندك مشكلة اقوله، لكن احنا مجتمعنا طال عمرك حتم علينا الثقافة هذه اننا ما نقول. معك عايض الدوسري. ونعم، وش اسم الوالدة؟ نوره. ونعم يا محمد، وش اسم امك يا محمد؟ اسم امي وفا بنت معلى الشريف. ونعم والله. يعقوب، شو اسم امك؟ لازم؟ ليش؟ فيها شيء؟ فيها شيء اسمه؟ وش فيها؟ فاطمة. فاطمة. تستحي انك تقول اسم امك؟ هلا. تستحي انك تقول اسم امك؟ ام طلال. لا، شو اسمه؟ ساره. ونعم والله، والله يخليها لك، هذا فخر انك تقول اسم امك. الله يرحمها ورحمة. الله يرحمه ويرحمه. طيب، وش اسم امك؟ أما ايش اسم امي؟ صعبة صراحة، يعني قدام في التلفزيون وذا اقول الاسم احراج، ما ينفع. مستحيل تقول لي يعني؟ اكيد. طيب، اذا قلت لك اسم امي تقول لي اسم امك؟ يلا، ما مشكلة. حصة. اكيد. اكيد. طيب، ايش يضمننا؟ طيب، اوريك دفتر عائلة بعد شوي، بس بعد اللقاء. طيب، ما مشكلة. ما احسها صعبة والله. مستحيل. مرة. الاسم الكريم؟ عبد العزيز غانم الغانم. ونعم، ونعم والله. حياك الله. اسم الوالدة؟ فاطمة زيد المسعود. ونعم والله، ونعم. ممكن اعرف اسم الوالدة؟ ضروري يعني؟ ام فهد. ونعم والله، بس ما تقول لي اسمها الاساسي؟ والله ما ادري، عاد التلفزيون عاد صعب. طيب، شكرا. والله اسم الوالدة؟ نوره. ونعم والله يا خالد. خالد، شو اسم امك؟ اسم الوالدة؟ اسم الوالدة صعب صراحة. وش اللي صعب بالسؤال؟ والله صراحة مجتمعنا يعني يفرض عليك ذا الشيء، يعني صعب ان واحد يقول اسم امه، اسم اخواته. طيب، الرسول صلى الله عليه وسلم كان يقول اسم بناته واسم امه عادي. كان في مجتمعهم ذاك الوقت عادي عندهم. طيب، وش اسم الوالدة؟ مريم، مريم. ونعم والله، شكرا. شو اسم امك؟ قول عادي، شو اسم امك؟ خلي اسم اخوك. خالد، شو اسم امك؟ شو اسم امي؟ ام هادي. سم؟ ام خالد. لا، ابي اسم امك. اسم امي، okay، السؤال مرة ما يصلح. ليش؟ طيب، وش اسم الوالدة؟ اسم الوالدة من نور. اسم امي منيرة. اسم امك؟ منيرة. لا، هو مو منيرة. اخوان انتم؟ حصة هو، انا منيرة. منيرة، كلنا اخوان. جازي. اخوان هم؟ شرفني فيهم اسم امها. انت تمشي معهم، ما ادري شو اساميهم. امهاته ما يعرف اسم امهاتنا، يعرفنا احنا. تعرف اسم امك؟ تمشي معهم بدون ما تعرف اسم امك؟ مو شرط اعرف اسم امه. يبي يسحرني، يعرف اسم امه. ليش؟ طيب، يقول لك اسم امه. لا عادي، ما في اسم امه، مناسب يعني لو اعرف اسم امه يعني. يعني تمشي معه بدون ما تعرف اسم امه؟ اي، امشي بدون. وانت بعد؟ اي عادي. يعني عرفت اسم امه. سؤال بس لو تفضلت، وش اسم امك؟ والله نوره. ونعم والله. صالح عبد الكريم الشطيلي، اسم الوالدة؟ والد. طيب، ليش؟ بس هل تستحي من انك تقول اسم امك؟ عندنا عيب. شو اسم الوالدة؟ الوالد. الوالدة. الحين طلع قدام التلفزيون. ايش اسم الوالدة؟ ام صالح، ام صالح. لا، شو اسمه؟ شو اسمه؟ اسمها ليه؟ ممكن تعلمني باسم الوالدة؟ حياتي يا اخي، اسمها منيرة. اسم امك؟ لا، ضروري؟ اذا لازم ما يخالف. مو ضروري، بس ها، اسم امك. نوره. ودنا نعرف اسم الوالدة، الله يعطيك العافية. الوالدة، يا ساتر، الوالدة هدية والدي، اسم هدية. اسمها هديه؟ نعم. عبد الله الجبرين. ونعم والله عبد الله. عبد الله، شو اسم امك؟ اسم الوالدة، اسم الوالدة لطيفة. ونعم والله، والله يخليها لك ويخليك لك ان شاء الله. احنا بس حبينا نشوف الهدف انك هل تقول اسم امك؟ هل الهدف هنا؟ نعم. شكرا حبيبي. دقيقة بس، باقي اشياء، ترى النصر يعني راح. يفكر باشياء كثيرة، راح اشوف الفائده، راح اشوف المكسب يعني. نتمنى أن الحلقة نالت إعجابكم. ننتظركم بكرة في نفس الموعد. في أمان الله.